بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنتكلم على الكيس اللي هي الباكلينج لينث أكبر من LR. يبقى احنا بنتكلم على المنطقة اللي هي كيرفت شوية، مش خط مستقيم. المنطقة دي بتتبع المعادلة F24 في الكود اللي هو AISC American Institute of Steel Structure. المومنت هنا بيسموه MCR. ال MCR بيساوي حاصل ضرب حاجتين، FCR في ال SX. ال FCR هيبقى معامل أقل من 7/10 فيلد، وبيتحسب باستعمال المعادلة اللي حضرتك شايفينها اللي هي CB اللي هو الكوفيشنت بتاع البيندنج مومنت باي سكوير مضروب في الإي موديول اوف الاستيسيتي 29,000 كي اس اي. هيتاخد هنا هو 29 في 10 أس 6، بس هتاخد 29,000 هنا على ال بي الباكلينج على ار تي اس. المعامل ار تي اس اللي هو الافكتيف راديوس اوف جيريشن بيجي بالجدول او عن طريق الحساب، كله مرفوع للدرجه الثانيه. البسط على المقام مضروب في الجذر التربيعي لواحد زائد 0.078 جي اللي هو التورشنال كونستانت موجود في الجدول. السي بتساوي 1 في حالة الدبلي سيمتريكال اللي هو القطاعات المتماثلة بالنسبة لمحوري اكس وواي. اس اكس احنا عارفينه اللي هو الاستيك سيكشن مودولس. الاتش نوت اللي هو المسافة بين السي جي بتاع الابر فلانج واللور فلانج، في نفس المعامل ده اللي هو ال بي على ار تي اس تربيع دخل جوه التربيع. بناخد الاف سي ار بنضربه في الاس اكس اللي هي الالاستيك سيكشن مودولس عشان نجيب المومنت بالنسبه للقطاع ده. يبقى لازم ال بي عشان اقدر اطبق العلاقه دي، لازم ال بي جيفن تكون اكبر من ال ار زي ما هنشوف ان شاء الله في المثال اللي جاي. example using AISC equation F24 اللي احنا لسه متكلمين عنها. بيقول لك determine the value of 5 bending MNX nominal في الإكس وال MNX على اللامدا B في حالة ال ASD لقطاع 18 في 97. يبقى الأوفرول تقريبا approximately 18 بوصة اللي هو ارتفاع ال W section. مديني ال F yield 50 كيلو باوند بير سكوير انش. هنا بيقول لي الانبريست لينث ال بي بيساوي 38 قدم، يعني تقريبا 30 سنتي. انت بتتكلم عن حوالي 13 متر باكلينج. واسيوم سي بي تساوي 1. دي كل المسائل بيديني سي بي مبدئيا بتساوي 1. اول حاجه بنروح للجدول تيبل 1-1 عشان نجيب منه المعلومات التاليه. تيبل 1-1 بنشوف ان بنروح على الدبليو 18 في 97. يبقى دي مسألة اناليسيس. 18 على 97 بناخد الاس اكس بنحتاجها، الزد اكس بنحتاجها، الار واي عشان المعاملات بتاعتنا اللي هنحسب منها. هنحتاج الار تي اس بناخدها من الجدول اللي هي داخله هنا او بنحسبها زي ما هنشوف ان شاء الله. الجي التورشنال مودولس، والسي دبليو 15,800. خدنا العناصر دي، هنروح على الجدول اللي هو 3-2 بعد كده. بس بنحتاج الاتش نوت. فمن الجدول اللي فات ان احنا كان عندنا الاي بيم 18 في 97 بتديني الارتفاع الكلي 18.6 والفلانج ويدث 11.1 اهي. هي في الجزء الاولاني من الجدول 11 ادي 11.1 اللي هي الويدث، والثيكنس بتاع الفلانج 0.87 زي ما حضراتكم شايفين. يبقى بقدر احسب الاتش نوت اللي هو بين السي جي بتاع الفلانج والسي جي بتاع الفلانج، يعني 18.6
ناقص تخانة واحدة اللي هي 87% بتاعت الفلانج يديني 1773. بنروح للجدول اللي هو 3-2 اللي نفتكر ان هو مقسم القطاعات، عامل سورتنج باستعمال الاكسل للزد اكسات. طالما هو مديني قطاع 1897 فبدور عليه الاقي الزد اكس بتاعته 211. عايزين نشوف هل الكلام صح ان ال باكلينج اكبر من ال بي واكبر من ال ار، فبنحسب ال بي بنجيبها بالجدول 936. فايده الجدول اللي هو 3-2 اننا بنقدر ناخد منه ال باكلينج وال ار بدل الحسبه المعادله الطويله اللي احنا شفناها المره اللي فاتت. فال بي بتساوي 936 وال ار 30.4. لو عايز تفتكر ال بي بتتحسب ازاي، فكان القانون بتاعها ال بي ار واي في 300 على جذر الفيل، عشان كده احنا جبنا الار واي من الجدول 1-1. الار واي 265 في 300 على جذر ال 50، ودي كان طبعا ده الباكلينج بتديك بالانش، برجع نقسم على 12 عشان احولها لقدم، يبقى 9.369 قدم. والال ار هناخدها بقى المره دي من الجدول اللي هو 30.4. طب المساله بيقول لي ان ال باكلينج بتساوي 38، يبقى هي اكبر من الاثنين، يبقى دخلت في الزون 3 ولازم نضطر نستعمل لها المعادله F2-4 اللي هي الاف سي ار بالقصه اللي احنا عارفينها. السي بي بيساوي 1 والباي تربيع اي. الار تربيع تي اس هي الجذر التربيعي للاي واي، يعني هي الريديوس اوف جيريشن المعدل مع حساب التورشن، فاعمل له المعادله دي اللي هي جذر اي واي سي دبليو على اس اكس، ده الار تربيع. فايه المعلومات اللي عندي اي واي ب 201 اهي، ادي 201، والجي من الجدول 586 اسف، السي دبليو 15800 اهي، على الاس اكس 188، ده الجذر التربيعي للبسط على ال 188 ديني 9.479. الجذر التربيعي لل 94 اللي هو 3.078، هي في الجدول 3.08. فدي طريقه ازاي تحسبها او تاخدها مباشره من الجدول 1-1 في الجزء. عندنا الاف سي ار بيساوي سي بي باي تربيع اي على ال بي على ار تي اس كل تربيع، الجذر التربيعي الواحد زائد 0.078 جي في السي على اس اكس اتش نوت في ال بي على ار تي اس كل تربيع. نبتدي بالال بي اللي هو الباكلينج لينث، مديهولنا 38 قدم، هضربه في 12 يبقى 456 انش، نقسمه على الار تي اس من الجدول او من الحساب 3.08. ال بي على ار تي اس بيساوي 248.05. اخد الرقم ده اربعه وادخله في المقام، يبقى الجزء الاولاني باي تربيع في 1 في 29 10 أس 3 على 148.05 تربيع، اضربه في الجذر التربيعي الواحد زائد 0.078 الجي 5.86 في السي بواحد، ال بي على الار اكس اللي هي 148.05 تربيع، المقام اس اكس 188، الاتش نوت من السي جي الفلانج 17.73. هيطلع لي الاف سي ار حاصل ضرب 13.07 في الجذر التربيعي الى 4.0056 ديني 26.156، هي اقل من نهايه الخط المستقيم اللي هو كان 7/10 فيلد، اللي هو 7/10 في 50 ب 35 نتيجه الباكلينج. باخد الاف سي ار اضربها في معامل الاس اكس لان انت في الجزء الايه الالاستيك، وبالتالي هيبقى 26.156 في 188. الكلام ده هيدوني انش كب 4917، نقسمه على 12 عشان نحوله الى فوت كب يطلع 410. عشان هي دي ام سي ار، الام التيميت دي ام نومينال في المنطقه بتاعت ال باكلينج 38 قدم.
يبقى الام التيميت بتاعتها اضربه في 9/10 عشان خصوص ال ار اف دي هيدينا 369 ابروكسيمتلي 370 فوت كيبس. عشان تحسبه بالاي اس دي كل اللي هيحصل ان انت هتاخد المعامل بتاع الام نومينال بدل ما كنت تضربه في الفاي هتقسمه على اللامدا او اللي هي 1.67 هتساوي 246 فوت كيبس. ده الجزء الخاص ب اللي باكلينج في الزون نمبر 3.